السلام عليكم جميعا. من خلال هذا الشريط سنوضح آفاق بكالوريا آداب وعلوم إنسانية. الشريط سيتحدث عن جميع المدارس والمعاهد والكليات الممكن ولوجها بعد الحصول على بكالوريا آداب وعلوم إنسانية. إذن تتبع الشريط إلى النهاية ستجد المؤسسة المناسبة لك. نعم، عدد كبير من الطلبة الحاصلين على بكالوريا آداب وعلوم إنسانية قد يتساءلون عن آفاق هذه الشعبة. طبعا معتقدين أن المدارس العليا هي من نصيب العلميين فقط، لكن هذا خطأ. يجب أن نركز على الساحة الثقافية، حيث هناك مجموعة من المؤسسات، المعاهد، المدارس، حيث يمكن للطالب الحاصل على بكالوريا آداب وعلوم إنسانية أن يلج مؤسسة تعليمية عليا تبعا لرغبته طبعا، من خلال إصناف المؤسسات التعليمية التالية، وطبعا من خلال النقطة طبعا المعدل مهم جدا في هذا الإطار، وبالتالي يمكنك من خلال هذه النقطة أو تلك أن تختار المؤسسة المناسبة لك. نعم، سنوضح هذه المؤسسات أو هذه الفروع من المؤسسات. أولها مؤسسة التعليم العالي والكليات، ثانيها مؤسسة التكوين العسكري وشبه العسكري، وثالثها مؤسسة التكوين المهني. نعم، سنتعرف الآن على فروع كل نوع من هذه المؤسسات، وحتما ستنتقي ما ترغبه وتتحراه. أنا متأكد أنك ستجد ما كنت تبحث عنه وإن تتبعت هذا الشريط إلى نهايته. طبعا الشريط سيركز على الخطوط العريضة لهذا الموضوع. نعم، نبدأ بالمؤسسات التعليمية العليا. أولها أقسام شهادة التقني العالي BTS بالرباط. نعم، طريقة الدخول إلى هذه المؤسسة عن طريق الانتقاء، والشهادة المحصل عليها هي شهادة التقني العالي. أنا قلت سأختزل لأنني سأتحدث عن جميع المعاهد والمدارس والكليات. نعم، النوع الآخر المعهد الوطني للتهيئة والتعمير بالرباط، فنلج هذه المؤسسة طبعا عن طريق انتقاء أولا ثم مباراة، والمحصل عليه هو إجازة مهنية كشهادة. نعم، ثالث المعهد العالي للإعلام والاتصال بالرباط، وهذا مهم جدا بمعنى أنه يهتم بالاتصال وما شابه الصحافة. طريقة الدخول إلى هذا المعهد وولوجه انتقاء أولا ثم مباراة، وطبعا هذا يفرز إجازة في الإعلام والاتصال. لك الحق في أن تعمل في أي اتجاه عبر الإنترنت، عبر التلفزة إلى غير ذلك. نعم، بالنسبة للمعهد الآخر المعهد الملكي لتكوين أطر الشبيبة والرياضة بسلا. نعم، طريقة الدخول إلى هذا المعهد عن طريق مباراة، وطبعا أحصل على دبلوم مربي، إجازة مهنية، دبلوم مفتش، ثم دبلوم السلك العالي. نعم، المعهد الآخر وهو المعهد العالي لمهن السمع البصري والسينما بالرباط. هذا المعهد مهم جدا، لماذا؟ لأنه يقدم مجموعة من المعارف في المجال الرقمي، حيث يمكن العمل من خلال الإذاعة والتلفزة والإنترنت إلى غير ذلك، السينما. وهذا طبعا معروف حاليا. مجموعة من الطلبة وجدوا ضالتهم في هذا التوجه. نعم، طريقة الولوج، وهي أولا انتقاء ثم مباراة. سأحصل بعد هذا وذاك على إجازة مهنية، ماستر متخصص أو دبلوم في الهندسة. نعم، المعهد الذي يليه وهو المعهد الوطني للعمل الاجتماعي بطنجة. طريقة الولوج إلى هذا المعهد وهي كالتالي: انتقاء زائد مباراة، وأحصل على دبلوم المعهد. نعم، المؤسسات التعليمية العليا دائما المعهد تتم لما سبق. المعهد العالي الدولي للسياحة بطنجة، شعبة التدبير السياحي. كيف ألج إلى هذه المؤسسة؟ انتقاء زائد مباراة ودبلوم المعهد. المعهد الذي يليه وهو المعهد العالي للفن المسرحي والتنشيط الثقافي بالرباط، وطبعا هذا يخولك العمل في التلفزة
والإذاعة المسموعة والإنترنت أيضا. طبعا طريقة الولوج: انتقاء زائد مباراة وأحصل على دبلوم السلك الأول، دبلوم السلك الثاني. نعم، مدرسة الملك فهد العليا للترجمة بطنجة. طريقة الولوج عبر انتقاء زائد مباراة وأحصل على دبلوم المعهد. ثم المدارس العليا للأساتذة: لناس بالرباط، الدار البيضاء، فاس، مكناس، مراكش، تطوان. نعم، طريقة وهي انتقاء زائد مباراة، دبلوم مهن التربية والتعليم. وأخيرا كليات متعددة في الآداب والقانون والاقتصاد والتربية، وطبعا هذا معروف لدى جميع الطلبة. طبعا الذي لا يعرفه أغلبنا وهو هذه المعاهد، باعتبار أنها ربما يعتقد خطأ بأنها خاصة بالعلميين، وهذا غير صحيح. إذن يمكن أن نلج أي معهد من هذه المعاهد، وطبعا أتحدث هنا عن الحاصلين على بكالوريا آداب. يكفي أن نبحث عن في الانترنت عن الموقع الرسمي للمعهد العالي مثلا الدولي للسياحة بطنجة، وأتبين شروط المباراة، شروط الدخول إلى هذا المعهد، ثم المباراة، الاختبار أو الإطار المرجعي للاختبار إلى غير ذلك. كل معهد إلا وطبعا له موقع خاص في الانترنت يمكن أن نلجه. نعم، بالنسبة للكليات دون مباراة، طبعا أحصل على إجازة ماستر دكتوراه، وطبعا هذا هو السائد، ولكن قلت يمكن أن نلج المعاهد الأخرى في غياب، أو ربما لا أبتغي التدرس على مستوى الكليات، أبحث عن معهد من هذه المعاهد، وطبعا يمكن أن نصل إلى الهدف المنشود. نعم، مؤسسة التكوين العسكري وشبه العسكري. نعم، أول معهد وهو المعهد الملكي للشرطة بالقنيطرة. نعم، هذا المعهد يمكن أن تلجه عبر انتقاء زائد مباراة فأصل إلى حارس أمن، بمعنى الشهادة المخولة في هذا الإطار هو حارس أمن. المعهد الذي يليه هي الأكاديمية الملكية العسكرية بمكناس. كيف ألج هذه الأكاديمية؟ انتقاء زائد مباراة، الشهادة دبلوم الدراسات الجامعية والعسكرية. ثم مدرسة الوقاية المدنية بالرباط والدار البيضاء. كيف ألج هذه المدرسة؟ انتقاء زائد مباراة والشهادة رقيب. بالنسبة للمجموعة الموالية هي مجموعة مدارس الدرك الملكي بالدار البيضاء ومراكش. كيف ألج هذه المجموعة؟ انتقاء زائد مباراة، الشهادة رتب متنوعة متعددة في هذا المجال. ثم مركز تكوين أطر المصالح الاجتماعية للقوات المسلحة الملكية بالرباط. كيف ألج هذا المركز؟ انتقاء زائد مباراة والشهادة دبلوم الدراسات العسكرية الاجتماعية. ثم ومراكز أخرى في هذا المجال، في مجال النقل والمشاة، دائما في إطار ما هو عسكري. مراكز قلت أخرى في مجال النقل، المشاة، مظليين، العتاد، التموين وغيره. نعم، طريقة الدخول إلى هذه المراكز: انتقاء زائد مباراة والحصول على دبلوم الدراسات العسكرية تبعا للتخصص المختار. نعم، في هذا الإطار أو المشاة أو المظليين. العالي، وطبعا هذه المؤسسات لا يجب أن نستهين بها، لأن أغلب الطلبة حاليا وصلوا إلى ما وصلوا إليه من خلال هذه المؤسسات. فهي مؤسسات مهمة جدا لأنها تطلب بكالوريا. معاهد تكوين تقنيين في النقل والإسعاف الصحي في إطار الدار البيضاء، مراكش، الرباط، فاس، وجدة. كيف ألج هذه المعاهد؟ انتقاء زائد مباراة، تقني متخصص. الشهادة التي أحصل عليها وهي تقني متخصص. هناك تقني والتقني المتخصص. تقني دون بكالوريا، ولكن التقني المتخصص سبيسياليزي، تكنيسيان سبيسياليزي، هذا طبعا أكبر أو أفضل من التقني. الذي يليه المعاهد المتخصصة في التكنولوجيا التطبيقية لستا. بالنسبة للولوج انتقاء زائد مباراة، تقني وتقني متخصص. نعم، المعاهد المتخصصة في النقل الطرقي واللوجستيك، وهذا مهم جدا: الدار البيضاء، أكادير، طنجة، توريرت. نعم، طريقة الدخول لهذا المعهد:
انتقاء زائد مباراة تقني وتقني متخصص. نعم. ثم يليه المعاهد المتخصصة في التكنولوجيا السياحية بأكادير المحمدية مراكش. والطريقة طريقة الولوج انتقاء زائد مباراة والشهادة تقني متخصص. وطبعا هذا التخصص مهم جدا لأنه مطلوب. نعم. دائما مؤسسة التكوين المهني العالي أول معهد وهو المعاهد العليا للمهن التمريضية وتقنية الصحة بعدة مدن. ربما قد نعتقد بأن هذه المهن خاصة بالعلميين، هذا غير صحيح، والدليل أمامنا، حيث الوظائف يمكن أن تتعدد مثل القبالة، نفساني حركي، مسعف اجتماعي، مختص في الحمية. نعم. طريقة الولوج انتقاء زائد مباراة إجازة. نعم. الشعب المتاحة في التكوين المهني أهمها ما يلي، متعددة ولكن أهمها هو ما يلي: المحاسبة كونتابيليتي، تقنيات البيع، هذا طبعا مهم جدا لأن مجموعة من المتاجر الكبرى تحتاج إلى هذا النمط من الطلبة. مراقب في مدرسة تعليم السياقات، سير المقاولات، المساعدة الإدارية، إدارة الإنتاج، السمعي البصري، التلفازة، إذاعة، الإنترنت إلى غير ذلك، وكالة الأسفار، عمليات النقل وغيرها. بالتوفيق إن شاء الله. شكرا.